بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بدنا ناخد حل رسالة تبعت الند لما تيجي تحمل على بعض المواقع. مثلا تجي لك الرسالة دي، هذه طبعا لما تيجي تخش على بعض صفحات التحميل. أنا هذه لقيتها معايا هنا ولقيت الحل وحبيت إن أنا أشاركه معاكم. تابع معايا خطوة بخطوة. أول حاجة بنروح على برنامج الند، نفتحه بالشكل هذا. بعد كده بنروح على السيتنج. شايف انت انترنت بروتكشن، اضغط عليها. شايف انت ويب اكسس بروتكشن، اضغط عليها. هنا بيقول لك بالنسبة للرسالة التحذيرية، بيقول لك انت عايز امتى، 10 دقايق، ساعة، نص ساعة، 4 ساعات، لغاية ما التشغيل تسيبل على طول. بس انا بفضل مثلا نقول 10 دقايق مثلا، او خليها ساعة واعمل ابلاي. ساعة ليه؟ بس ان انت تحمل الملف اللي انت عايزه، تمام، وبعد كده يرجع تاني يفعله عشان حماية من الفيروسات. بس احنا لو جينا عملنا كده اهو اشتغل تمام 100%. طبعا انا حبيت اشارك الحل لان انا يعني والله كانت مشكلة، يعني لسه منزل انترفيروس جديد والمشاكل اللي طلعت معايا. لما لقيت الحل حبيت أشارك، وأتمنى أكون وصلت الفكرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.